لا مواد تموينية متوفر، ولا طحين ولا دقيق ولا بنزين ولا غاز، كيف قادرين يدبروا حياتهم؟ إلا رب. الله موجود، هو الرزاق. الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله. دايما لابسين ملابس الصلاة وجاهزين، متوقعين انه ننقصف بأي لحظة، نجتمع كلنا بغرفة واحدة عشان لو متنا نموت مع بعض. بنقضي وقتنا واحنا نقرأ قرآن، بندعي رب العالمين انه يفرجها علينا. احنا النصر بالنسبة لنا مش احتمال، لانه ربنا واعدنا بهذا الاشي، ويمكن هذا اللي بخلينا اقوياء، مش خايفين من الموت، لانه الموت عنا يعني استشهاد، والشهيد بالجنة بإذن الله. أنا بفتخر إنه أهلي شهداء، حسبي الله ونعم الوكيل. اعتماد على الله هو أولا وأخيرا، وبعد هيك زي ما قلنا الجهد اللي بيسويه الإنسان. الله ما شاء فعل، الحمد لله على كل حال، وإن شاء الله ربنا يعينني إني أكون أخت وأم وأب وست لأخواتي وأفرح فيهم أنا إن شاء الله تعالى. حسبي الله ونعم الوكيل، أكثروا من حسبي الله ونعم الوكيل، والله الفرج قريب بإذن الله تعالى. اليوم نصلي بنفس المصطفى رغم أنف كافرين. والله هذا كله بيزيدنا إلا عباد وتقوى وعزيمة. אחד אומר לי באנגלית, אל תדאגי, אני מוסלמי, אנחנו לא נפגע בכם. حصينا من الدنيا الحمد لله. المهم انتوا والعيلة بخير. والله فضل وألف نعمة. الحمد لله. الحمد لله. قول بعد صدق الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله يا جماعة إنه الله سقانا من ماء المطر. الحمد لله طلعنا في عجوبة، طلعنا الحمد لله في عجوبة، والله طلعنا يا خالد والله بعجوبة. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. قولي يا الله الحمد لله يا قولي لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب. يا رب تكون راضي يا رب. أنا الحمد لله يا رب. أقول إنني تعلمت هذا الصبر وهذا الثبات وهذه المحبة من إسلامنا العظيم ومن أخلاق الأنبياء من كل سبيل.